إسبانيا والنرويج وأيرلندا الدول الأحدث التي اعترفت بالدولة الفلسطينية لتنضم إلى قائمة تضم 140 دولة من الدول التي تعترف بدولة فلسطين. اعتراف الدول الثلاث يأتي في ظل عدوان إسرائيلي مستمر منذ 8 أشهر ضد الفلسطينيين في غزة والضفة. عبر مواقع التواصل الاجتماعي تم تداول مقطع مصور لاحتفالات في إسبانيا نظمها داعمون لغزة للاحتفال بقرار إسبانيا. لنتابع. Thank you.